السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نقدم لكم مركز الليمون. غادي نحتاجو من طبيعة الحال الليمون. غنحاولوا ناخذوا القشره الصفراء حيت غادي نحتاجوها من بعد، ونحاولوا ما نقيسوش القشره البيضاء حيت كتكون مره. غادي نستمر هكا حتى نسالي كاع الليمون اللي عندي. نتوما تقدروا تستخدموا الحكاكه باش تحصلوا على هاد القشره الصفراء ديال الحامض. المهم اختيار كيبقى لكم، انا كنفضل هاد الطريقه كتبان لي اسهل. هاد الريوس اكيد ما غنحتاجوهمش. دابا غادي نقسم الحامض على جوج باش نعصرو وناخذ فقط العصير ديالو. هاد المركز من اول استعمالات ديالو انه كيتشرب كعصير. كتاخدو مثلا ربع كأس من هاد المركز وتضيفوا الماء حتى تكملوا الكأس، كيجي عصير لذيذ جدا. او ممكن تضيفوه في العصائر الاخرى كيعطي واحد النكهه اللي هي زوينه بزاف. ممكن ايضا نضيفوه في صنع الحلويات. دابا غادي ناخذ واحد الكأس كما بغا يكون. المهم نستخدم نفس الكأس باش ناخذ به القياس ديال الحامض. هنا عندي مقدار ديال كأس ونصف ديال الحامض، يعني غادي ناخذ نفس القياس ديال السكر، اي كأس ونص ديال السكر. دائما كتكون عندي نفس الكميه ديال الحامض هي نفس الكميه ديال السكر باش نصنع مركز الليمون. كما كتشوفوا غادي نضيف كأس ونصف ديال السكر. دابا غادي ناخذ دوك القشور ديال الليمون ونطحنهم حتى يوليو بحال الا حكيتهم، ونضيفهم على الخليط ديال عصير الليمون والسكر. كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالو، ما طحنتوش بزاف. غادي نضيفو على الخليط ونخليه اقل شي ساعتين. الا خليتوه ليله كامله كيكون حسن باش دوك القشور كيطلقوا ديك النكهه ديالهم اكثر، وكيجي المذاق ديال هذا المركز رائع. صافي كنحركوا الخليط شي شويه ونغطيوه ونخليوه كما قلت لكم اقل شي ساعه. الا خليتوه ليله كامله كيكون حسن. انا هنا خليته فقط ساعتين. هذا هو الشكل ديالو من بعد ساعتين. دابا غادي نصفيه. هاد الطريقه ديال مركز الليمون تقدروا تستخدموها حتى بالنسبه للبرتقال، يعني كتحتفظوا بالبرتقال بهاد الطريقه. تاخذوا الكميه اللي بغيتو ديال البرتقال وتعصروها وتضيفوا نفس الكميه ديال السكر وتخليوه حتى هو واحد ليله كامله، ومن بعد تصفيوه وتحتفظوا به في المجمد وتستخدموه وقت ما بغيتو. كيبقى حتى لسنه ما كيوقع له حتى حاجه في المجمد. القوام ديالو كيجي ثقيل بحال السيرو تقريبا. دابا غادي نغطيه ونحتفظ به في المجمد تيجمد شويه ونوريكم الشكل ديالو. من بعد ما جمد لينا هذا هو الشكل ديالو. ما كيجيش يابس بزاف بحال الثلج، كيجي بحال الزبده تقريبا. غادي ناخذ واحد جوج ديال الملاعق نوضعهم في كأس ونضيف ليهم الماء ونشربهم كعصير كيجي لذيذ. او ممكن كما قلت لكم تضيفوهم العصائر الاخرى حتى هو كيجي منكه بنكهه الليمون، كيجي بنين. كان هذا هو فيديو اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشاركوا القناه مع الاصدقاء ديالكم وتدعموني بلي لايك. مع السلامه، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.